الأمين من عملية الإبلاغ جرت العملية تحرير الطفلة، وإن شاء الله سوف يتم إلقاء القبض على المعنف، وأيضا هنالك سرعة الإجراء. المجرم بالمناسبة هو زوج امها. يعني مو أبوها، مو أبوها. ولاحظت ان فعلا تعاون المواطنين تعاون ايجابي. رسالة جدا جميلة. ومثمر. يعني ومن طلعت المفرزه تلقى القبض على المجرم، جميع المواطنين في تلك المنطقة كانوا متجاوبين واخذوا ارقام. بوقت قياسي جرت سيادة العقيد، بوقت قياسي جرت، هذا دليل على انه كان هسه الناس للمواطن احنا نريد سيدي، احنا رسالتنا من هذا الفيديو، اخوان، هاي الطفلة كل شيء ما بيها، كم وقفوا؟ يتيمة. هي يتيمة طبعا وكل شيء ما بيها، وضعها جيد جدا، كل شيء ما بيها. هذا طبعا حبر، هي كتبت، اي هذا حبر، تكتب حبر. امها موجودة. امها موجودة. بنتك هذه okay تحافظين عليها، بس مبدئيا هسه الاجراءات هي قضائيه. احنا ندور افاده والدتها. تمام.